Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer deux variétés de gâteaux aux amandes, le gâteau royal et les petits fours aux amandes. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر جوج الانواع ديال الحلويات ديال اللوز، من الحلويات المغربيه العريقه، الحلوى الملكيه والحلوى اللوزه. نتمنى يعجبكم. واول حلوى غادي نبدا بها هي الحلوى الملكيه. عندي 250 غرام ديال بودره اللوز، لا بودره داموند. بالنسبه لبودره اللوز انا عندي جاهزه، انتم تقدروا تاخذوا اللوز وتطحنوه مزيان مع 125 غرام ديال السكر باش تكون عندنا واحد العقده، وعندي نص معلقه صغيره ديال الخماره حمراء لا ليفور شيميك، عندي 4 المعالق ديال الزبده دايبه لو بور فوندو، وعندي واحد البيضه انوف، وعندي مبشور حامضه لو زيست دو سيترون. في واحد الاناء درت بودره اللوز وخلطت معه السكر. كما قلت لكم نتوما تقدروا تاخذوا بودره اللوز اللي غتكونوا طحنتوها قبل وتعاودوا تطحنوها مع السكر باش تجي واحد العقده متماسكه. وضفت الخميره، نضيفوا المبشور. Dans une assiette, j'ai mélangé la poudre d'amande, le sucre, le zeste de citron, la levure chimique. نضيف لهم الصفر ديال البيضه. Je rajoute le jaune d'œuf, نخلط هاد المكونات ومن بعد نضيف 4 المعالق ديال الزبده. جو راجوت لو بور، نعاود نخلط مزيان. هنا العجينه كتبان لينا مبسه ولكن راه كتجمع. غادي نكون كويرات. Je vais essayer de former des petites boules. كما كتشوفوا معايا طريقه باش كنجمع الكره، ماشي بحال كندورها في يديا بحال اي غريبه، يعني كنحاول نجمعها. بعد ما كملت الكويرات ديالي خديت بياض البيض وطربته واحد شويه، وغادي نغمس فيه هذوك الكويرات ديالي، ومن بعد ندوزهم في اللوز يفيلي. نضغط على الكويرات باش اللوز يثبت فيهم. Je vais passer une petite boule dans le blanc d'œuf. Après je vais les enrober les amandes effilées. سخنت الفران على 180 درجة. J'ai préchauffé le four à 180 degrés. وكما كتشوفوا معايا كما كملت الكميه اللي عندي غادي نخليهم ما غاديش يتحمروا بزاف، يعني غير ياخذوا واحد اللون ذهبي. الا خليناهم تعطلوا في الفران غادي يقسحوا. faut pas les laisser trop cuire au four sinon il va durcir. mon gâteau doit avoir une couleur dorée. وجدت واحد السيرو بالعصير ديال 2 الحامضات مع 2 المعالق ديال السكر. تقدروا تعوضوا الحامض بالبرتقال. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الحامض كتجي رائعه بالمذاق ديال الحامض. ونوضع السيرو ديالي فوق النار حتى كيعقد. ودهنت الحلوه ديالي وهي مازال سخونه. J'ai préparé un sirop avec le jus d'orange et le sucre, sinon avec le jus de citron et le sucre.
et les mettre sur le feu. Je badigeonne mes gâteaux. وبالنسبة للحلوة الثانية عندي 250 غرام ديال بودرة اللوز، لا بودر داموند، عندي قبصة ديال المسكة الحرة، لا غوم ارابيك، عندي جوج ديال البيضات، دو زو، 125 غرام ديال السكر كلاصي، لو سكر غلاس، 4 المعالق ديال الزبدة دايبة، لو بور فوندو، وعندي معلقة صغيرة ممسوحة ديال الخميرة الحلويات، لا ليفور، وعندي مبشور برتقالتين، لو زيست دو دوز اورانج، نقدروا نعوضوه بمبشور الحامض او لا بسكر فاني، وعندي اللوز مسلوق، لي زاموند بويي، فواحد الاناء درت بودرة اللوز مع المسكة الحرة. Dans une assiette, j'ai mis la poudre d'amande, la gomme arabique et la levure. Je rajoute le sucre glace, ضفت لهم سكر glacé، مبشور ديال البرتقال، le zeste d'orange. نخلط هاد المكونات مزيان. من بعد نضيف الزبدة، ونضيف الصفر ديال البيض، البيض حتى هو غادي نضيفو، ولكن غادي نضيفو غير بشويه بشويه حتى نجمع الخليط ديالي، لان الاحجام ديال البيض كتختلف، ولا زدنا شويه على الكميه ديال البيض يعني العجينه غتجينا جاريه بزاف. هذا علاش من الاحسن نضيفو البيض شويه بشويه حتى نحصلوا على القوام اللي بغيناه. Je vais rajouter d'abord les jaunes d'œuf, je vais mélanger, après je vais rajouter le blanc petit à petit jusqu'à obtenir une texture homogène et pas trop liquide. بالنسبه لهاد جوج حلوات الا كنا ما غاديش نتناولوهم في اليومين من بعد ما حضرناهم، من الاحسن نضعوهم في المجمد باش ما ينشفوش ويبسوا. Si on ne veut pas consommer nos gâteaux les 2 premiers jours après la préparation, vaut mieux de les mettre au congélateur pour qu'ils durcissent pas. الا درتو جوج ديال البيضات ومازال العجينه كانت شويه قاصحه عندكم، تقدروا تضيفوا شويه ديال الزبده. انا القوام ديالها جاني هو هذاك بهذوك 4 المعالق ديال الزبده وجوج ديال البيضات، يعني القوام ما خصوش يجي قاصح بزاف لان غادي يعذبكم في البوش، وما خصوش يجي جاري لان مع السخونيه غادي تجي الحلوه ما تجيش شاده في راسها. ومن بعد غادي نوضع هذاك الخليط في واحد البوش. Je vais mettre ma préparation dans une poche كما كتشوفوا معايا البوق اللي استعملت، وغادي نخرجها وريضات، يعني الشكل كيبقى على حسب الذوق ديالكم. Je vais essayer de former un petit motif et ça reste selon vos goûts. ومن بعد زينتهم باللوز اللي مسلوق. جي ديكوري افيك لي زاموند بويي. سخنت الفران على 180 درجه وغادي نوضع الحلوه ديالي لمده 20 دقيقه. J'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner mes gâteaux pendant 20 minutes. بعد ما دازت المده كما كتشوفوا معايا الحلوه ديالي جات محمره. وهادو هما الوصفات ديال اليوم، الحلوه الملكيه، وفعلا اسم على مسمى،
إن فعلا رائعة ومذاق رائع، وحتى هي من الحلويات المفضلة عندي اللي ضروري تحضر في أي مناسبة. والحلوة ديال اللوزة غنية عن التعريف كما ذكرت من الأول، من الحلويات العريقة المغربية. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى الوصفات يعجبوكم، ولا عجبوكم وجربتوهم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.